اهو عدي يلا عدي تعالى رنجة يا دي وكسرت لا اقوم عليا يعني. اه والله عدى يا بنت انت مستنيه ايه؟ ده الوقت كده؟ عدي يلا عدي تعالى رنجة يا دي وكسرت لا اقوم عليا يعني. اه والله عدى يا بنت انت مستنيه ايه؟ ده الوقت كده؟ جواب عدي يلا عدي تعالى رنجة يا دي وكسرت لا اقوم عليا يعني. اه والله عدى يا بنت انت مستنيه ايه؟ ده الوقت كده؟ ارجع يا